أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت سبحانك فقنا عذاب النار. ولله إن في خلق السماوات والأرض إن في
الذين يذكرون الله الذين يذكرون ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون قل بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
بسم الله من شر الوسواس الذي يوسوس في